أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله أكبر. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان. سبحان الله سبحان الله. ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان. والأرض وضعها للأنام والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحب ذو العصف والريحان فبأي ربكما تكذبان. سبحان الله. والحب ذو العصف والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان. صدق الله العلي العظيم. سبحان الله سبحان الله. جزاك الله. سبحان الله.